شلا من زيل من الزرقاء صاعد، كلها قبالة شدت بالسواعد، صاح يلتزم موقفي واعد، وانا بقلبي بس حسيني قاعد. كافي الحامل راية حيدر، اعرف ديني حسين، ازعل اهجم ما استسلم. ما تقلي وين صرت يا جدي، ظل بالي عليك، بس خلي خلص عرسي على سلامات، وين ما اشوف المكان اذبه بيه. اليوم خله حافظ عليه من نال عرسي، ابو عمره 101 ولك دومني. هاي السالفة ما تخلص، خل اطلع ادور عليه احسن لي. سلامات جدو. مليت من العيشة ولازم انتحر. مليت من العيشة؟ وانت حقك مليت من العيشة، عمرك 101، بس يعني الا هذا اليوم اجل هالعقبة. لازم ادق بيكم الناقصة وما اخليكم تفرحون. يلا bye bye، يلا ارجع. بس انت هذا انتحارك مال خباثة مو مال ملل. بس ارجوك لا تتهور، ظل مكانك وانا جايك.